السيراف القطعة ب25، راح اخليك تاخذها ب1000 بهذا العرض. شلون؟ خليك وياه. هذا السنبل بريطاني، تمام. هاي الغراض سعر القطعة 15، 10، 20 بكل مكان. انا بالنسبة لي مسوي بهن عرض. الذوق دينار الكندي الاصلي اللي سعره 22، انا منزله بيش؟ ب 3000. تاخذوا لكم 10 قطع، ايش قد حسابهم يصير؟ يصير حسابهم 30000. بيمن؟ بالعشر قطع. انا مسوي لكم عرض 20 قطعه، لاروس، سيرافي، سيتافين، نتروجينا والى اخره، المنتجات الوكالة الحصريه العالميات. شوفوا لي الفيجي، اللاروش، النتروجينا، خليكم وياي. كل هاي الغراض راح توصلكم 10 قطع زائدا 10 قطع هديه، يعني 20 قطعه بقيمة 25 الف دينار. اي واحد يحب يحجز، شوفوا له هذا الواقي شمس من وكالة لاروش. بالله ده هذا فيجي، تمام. ايش عندي بعد؟ عندي غسول وجه، عندي هذا مرطب، عندي هذا السنبل. ها، وللعلم وياه هديه. 20 قطعه راح توصلكم زائدا شنو؟ البوس الاصلي. شرط هذا العطر البوس الاصلي، خليكم وياي. وكالة، ها جاي تشوفونه، هذا الوكالة الاصلي. هذا يجينا خصيصا من مطار بغداد الدولي. ليش؟ لان هاي تصفية مال مجمعات فيعرضونها هناك. المهم هاي الغراض اللي تشوفونها كلها براندات وماكو واحد ما مر علي. تاخذون 20 قطعه زائدا هذا العطر هديه اللي هو بوس بقيمة 25 ألف. أي واحد يحب يحجز خلي يتواصل ويانا على أرقامنا كواتساب أو عن طريق الانستا. ها، للعلم راح يجيكم وياه سيروم ذا اوردينري، راح يجيكم وياه غسول، بدون ما اقول لكم شكو شيء مفول يجيكم والطلب يوصلك. ما عجبك، ما اقتنعت به، رجعوا، دينار واحد لا تدفع، تمام. وهديه بعد راح اخلي وياه هذا هديه، وهذا هوايكم بهم ما يعرفونه، هذا اللي هو شنو؟ اكليل الجبل، هذا مال الشعر، سيروم عرق السوس راح يوصلكم وياه. شغلات كلش راقية راح توصلكم وياه، فعمره خسارة ما ياخذ هذا.